يسأل عنه السائل: ما هو موقف السلف بالنسبة للمشاكل التي بين المشايخ السلفيين خصوصا؟ فأنه قد أصبح بينها يعني السلفيين تكلم بعضهم في بعض بسبب هذه الخلافات التي بين المشايخ، وما واجبنا نحوها. الواجب علينا نحوها أن ننظر في الخلاف متجردين لله تبارك وتعالى متبعين لرسوله صلى الله عليه وسلم، فننظر في الأدلة للطرفين. وطالب العلم المتمكن إذا نظر بعدل وإنصاف في الأدلة فإنه حري أن يوفق إلى الخير، كما قال ذلك شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى. فأنت تنظر سواء بين المشايخ ولا طلاب العلم أو المسلمين عموما إذا اختلفوا، تنظر في دليل هذا ودليل هذا، فمن كان معه الحق وجب أن تنصره، ومن كان على الخطأ وجب أن تنصره. أما نصره فبنصحه، فإن لم ينتصح حذر من خطئه. وهكذا من تعصب له الحق بهذه الطريقة يبين له بالدليل والبرهان أن الحق هو هذا، فإن أبى ألحق بأصله. والله أعلم.